من ردينا ومن مزعل. رصيد ما عندي. ترى مبطل. شوف دول الشباب. السلام عليكم. جواك الله يا حبيبي. شلونك يا حبيبي؟ السلام. سلام الله يسلمك، شلونك شو اخبارك؟ انا طالع عليكم من الكويت. كنت اشتغل بمطعم هناك كربلاء، تلاقينا بالمطعم وصارت مشكلة. وبيها مجال بس اخابر بجهازك، انا جهازي ما بيه رصيد. صعب، بلى سوي عليك زحمة حبيبي. لا تؤمر. الله يهديك. استريح حبيبي استريح. على راس. راح عليكم شغل. لا يا بعد قلبي خدمتك. شعر الغيرة على نساء العراق. بيت خالتي مو خليها تضرب. والواحد حسين حبيبي شلونك حبيبي شو اخبارك؟ لا والله. اي والله صار لي 4 ايام هنا اشتغل بكربلاء، قفل على الولد. جهازي ما بي رصيد وما عندي حتى يمكن حتى السكن ما يعني وين اروح انا فلوس بعد ما عندي سكن. هيك اتمنجس شقه فلوسي خلصتها وبالشقه يقول لي لازم تعطيني فلوس. تلاقيت انه مشكلة وياه بالمطعم وطردني وما اعرف هسه شلون اريد ارجع لاهلي ما عندي فلوس. زين حول لي فلوس. ايه ما عندك؟ زين دبرت علاج لامي؟ قلبي انت بالمطعم؟ تفضل حبيبي قول. هذا اخوي يريدك. ما اعرف شو اسمه؟ حسين اسمه. الو. عليكم السلام حبيبي. شلون؟ ماكو شيء. لا ماكو شيء. شلون؟ بدأ الوضع يتغير. غينا. لا اله الا الله. الشغلة تافهة. لا اله الا الله. وقال لي ما شرفني بعد حاطيت له قلبي حاطي تعبانة وعندي امي. ما اعرف. انا اشتغل مش انا عندي امي تريد علاج. الله يعطيها الصحة. رحم الله والديك. ما في شيء قلبي. لا ماكو شيء ان شاء الله. الله عليك. حط بختك. لا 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 راجعون. ما في شيء شنو؟ امك راحت رحمة الله. صدق لو تشاقر. هذا امر الله. كنا على هالطريق. انت ما قصرت. والله العظيم انا جاي هنا كربلاء ادور شغل واشتغلت قلت معي كم فلس حتى بس على مود اعيشها وما عندي غيرها انا. بس اخوي حسين وانا كبير. الله يرحمه برحمته الواسعة. الله يقوي الله. الله يقوي. الله يقوي الله. انت ما قصرت. لا حول الله. هذا امر الله بعد كنا على هالطريق. جيب مي بسرعة بسرعة. لازم تكون افعال بجد وبقوة. قول يا الله خوي، قول يا الله صل على محمد. قول يا الله. غسله غسله وجه غسله وجه غسله وجه. طي مي طي مي طي مي. شربوا مي شربوا مي. شربوا مي شربوا مي. صل على محمد. ما اعرف. قول يا الله. قول يا الله يا حبيبي. على هذا الطريق ان شاء الله. حبيبي. لا اله الا الله. الله ما عندي غير امي قاعد اعمد العلاج وتوفت امي. كنا على هذا الطريق. ما ادري والله ما ادري. لا وانا لا. اشتغل بمطعم وصار هذا صار كله. الله يصبرك ان شاء الله. الله يعطيك الصبر ان شاء الله. شوف حياتك. والله ما اعرف هذا صار كله. كنا على الطريق. الله يرحمه، الله يعوض الجنة ان شاء الله بحق الحسين. الله وانتم وياك يا رب. ما يكون خاطرك كله طيب. مو مشكلة انا ما اعرف الفقير وين يروح ما ادري. قلت على راسي قلت اذا اشتغل بمطعم حتى لو 10,000 5,000 الم لي كم فلس واروح اعالج امي، ما لحقت بعد على امي، الحمد لله على كل حال. ما يكون خاطرك كله طيب، بك خير تدلل، انا واصلك للكوت. والنعم من عندك يا بعد قلبي، النعم من عندك، والله اهل كربلاء خير انتم، والنعم شهامه من عندكم. تاج راس حبيبي، الله يصبرك على راسي بعد قلبي، الله يقويك ان شاء الله، والله يرحم امك وانت ما قصرت. على راسي والنعم. هذا امر الله بعد، وانت انسان مؤمن بالله وقدره. الحمد لله. بس راح اجيكم بس شغله واحدة. قول يا الله بس هداية. صلى على محمد بس طيب بوسه من عندك. طيب بوسه. الله يوفقك. طيب بوسه. طيب بوسه حبيبي. ترى وياكم كان هذا مخلف، وياكم عبد الله رادي الكاميرا قوي كان لازم نتدخل. والله العظيم هاي كاميرا قلبي. هاي كاميرا. لا هاي كاميرا عم انت والله العظيم راح تروح الله شاهد. والله العظيم قلبي شباب مو هيك. لا عمري بس لحظة واحدة. تعال تعال يا مني بس لا عبد الله مسح بوجهي، ترى الغيرة العراقية والنعم من عندكم، سويت عليكم زحمة. والله حتى ما اعرف شو ارد عليك يعني صراحة صدمتني، ما اعرف شو ارد. بس شنو رايك بهذا المحتوى تعليقات مالي؟ والله عشت ايدك عبودي، والله يوفقك ان شاء الله. على راسي والنعم من عندك. واستمر لان انت ما مأذي واحد والنعم على راسي. والله يوفقك ان شاء الله بعبد الحسين. شيء بسيط للمشاهد، يعني كلمة بسيطة. والله اتمنى مشاهده ممتعة لجميع المشاهدين، واتمنى يدعمون هذا الشخص لان محتواه حلو والنعم من عندك. ما مأذي بشر. الله يوفقه ان شاء الله. ابو حسين سامع علاوي كلوزه؟ علي كلوزه سامع به. ايه قدم مباراة خيرية، جميع اي مشاهير ومشهور يشارك بيها، شو تقول؟ شارك بيها؟ والله شارك. تحياتنا وش علاوي. تحياتنا علي كلوزه. بعد قلبي. ابو حسين محلك وين؟ مطعمي كربلاء حي الحر قرب سكة الثورة. والله العظيم الماء العظيم الما يجي اخوي الكبير الما يجي كباب راقي الما يجي عمره خسارة اللي يجي كبر قل له طرف عبد الله راقي. طيبك اتشرف بي والله اتشرف. ها؟ تو الواحد اشوف عقبه خالد على راسي. بعد قلبي. ان شاء الله يا طيب بعد عمرك. ممنون. تاج راسي على راسي. مشاهده حلوة ولا عجبكم خلونا لايك واشتراك حتى نستمر وياكم. اخوكم عبد الله رائد صانع محتوى. ومن مسح الساحة من ردنا.